السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه القناة لتعليم اللغة الفرنسية. الكثير من الشباب ومن الناس بصفة عامة ملي يعني كيتعاملوا مع هذا الموضوع ديال اللغة الفرنسية على أنه مشكل عويص صعيب، ما عندوش الحل. وملي كنتناقش مع بزاف ديال الناس، الأجوبة اللي كتردد هي ما عنديش لا باز، مشى عليا التران، كان ممكن نتعلم في ليكول كوليج ليسي دابا تروطار ايتترا. وهذا خطأ فادح، خطأ كبير كيشكل واحد العائق وكيكتفك وما كيخليكش تبذل مجهود باش تعلم اللغة الفرنسية أو أي لغة أخرى أو أي مهارة في أي ميدان من الميادين. بقاو معايا حتى الاخر، غادي نعطيكم الحل، السر والطريقة اللي أنا شخصيا استعملتها، ماشي قالوا لي عليها، اللي أنا استعملتها واللي عطات النتيجة ديالها. هاد ليتا ديسبري أو هاد الفكرة ديال صعيب وربما مستحيل أنني نتعلم، اللي خصكم تعرفوه هي أنها سو سون دي بريتكست، دي زيكسكوز اللي كيخلقهم لينا لانكونسيون ديالنا، اللاوعي ديالنا، يعني أعذار كيخلقهم لينا اللاوعي ديالنا باش يخلينا في ديك لا زون دو كونفور، ديك منطقة الراحة اللي فيها ما كنبذلوش مجهود، واللي فيها كنتشجعوا على الكسل والعجز ايتترا. النتيجة ديال هادشي كامل هو أن ملي كيطلع الشاب أو الشابة للدراسة الجامعية كيلقى مشكل في تتبع الدراسة ديالو باللغة الفرنسية لأنه مبقاش بالعربية. ملي كيدوز لميدان العمل كيلقى مشكل في لي بيرسبكتيف دافنيغ ديالو كي دوفيان ليميتي، يعني التصورات المهنية المستقبلية ديالو اللي كتولي محدودة، ما كيبقاش يأمل أنه يترقى في المهنة ديالو، il peut pas évoluer dans son travail، ما كيأملش أنه يغير العمل ديالو بعمل آخر كي سوا بوتيت ميو ريمونيغي ايتترا. وكاين مشكل اخر ديال الاباء والسي ديال لي بارون اللي ما كيقدروش انهم يعطيو لولادهم هاد لوتي ديال تعلم اللغه الفرنسيه، لان تعلم اللغه الفرنسيه في حد ذاته ماشي هدف، خصو يكون المفروض يكون اوتي، يكون اداه باش يكتسبوا مهارات اخرين. دونك باش ما نطولش عليكم، comment on va procéder dans cette série de vidéos. الطريقة باش غادي نتعلمو الفرنسية غادي تكون طريقة تدريجية، صافي دو مانيير بروغريسيف، يعني غادي نبداو من الأساس. on va commencer depuis les bases de la langue. on va commencer par les alphabets، غنبداو من الألفابي، غنشوفو la construction des phrases، غندوزو القواعد la grammaire, la conjugaison, etc. de manière progressive, de façon à ce que vous évoluez au fur et à mesure des vidéos. Il y a 3 outils. La lecture, un dictionnaire et un cahier. La lecture, il faut que ça devienne une habitude. خاص تولي عندكم عادة، خاصكم il faut s'efforcer، خاصكم تضغطوا على راسكم باش توليو تقراو، ولكن ماشي de temps en temps, voilà, ou quand on peut, mais il faut que ça devienne une routine journalière، يعني routine يومي مفيد. Il faut commencer par الكتب، كاين الكتب بساط. Il faut commencer par les livres les plus simples. راو ملي توصلوا لشي كلمة ما فهمتوهاش تمشيو للديكسيونير. الديكسيونير تكون فرنسية تشرحوا فيه الكلمة وتقيدوا داك الكلمة والشرح ديالها في الدفتر، وداك الشرح ربما بعض الخطرات ما كنفهموش، هذاك الشرح خصنا نقلبوا عليه في نفس الديكسيونير ونقيدوه في الدفتر. وبهذه الطريقه بسبب كلمه واحده غنوليو اكتسبنا 2 3 4 5 الكلمات. وهذاك الدفتر علاش كنقيدو فيه؟ باش نسجلوا، يعني عندنا ديك لا ميموار فيزوال اللي كتعاوننا اننا نسجلوا الكلمات، واننا تكون عندنا الفرصه اننا نرجعوا ليه دو طون طون، نرجعوا ليه مره ونقراوه ونستعملوا هذو الكلمات في دي زيكزامبل ايتترا. طبقتوا هذه الطريقه وبدا موا غادي تبان لكم النتيجه. فوالا، دونك جيسبر ان هاد الفيديو تكون فاتكم وان الفكره تكون عجباتكم. الى عجباتكم نيزيتي با ا فوز ابوني، ابونيفو، كليكوا على الجرس باش يوصلكم لي فيديو جايين اللي غادي ندير ان شاء الله، اللي غادي نبدا نوجد تري بيانتو. و bien sûr il y aura une interaction، غادي تكون واحد التبادل بيناتنا، غادي je vais essayer de répondre à toutes vos interrogations, à toutes vos questions, et inchallah غادي on va tous progresser et on va évoluer pour éradiquer ce problème اللي ما خصوش يكون بروبليم في حد ذاته. يعني اللغة الفرنسية ماشي مشكل، هي غير أداة خص الواحد يكتسبها باش يواجه مشاكل أخرى.
J'espère que ça vous plaît, j'espère que ça vous a été utile. ونتمنى نشوفكم très très bientôt ان شاء الله. باي باي. ciao.